بسم الله والحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ازيكم يا أولادي بناتي وأبناء الطلاب؟ النهاردة إن شاء الله هنحل مع بعض تدريبات على المنادى في كتاب الامتحان طبعة 2024. بسم الله الرحمن الرحيم. السؤال الأول، أما أجي أتكلم وأقول يا متفوقون أن اجتهدوا. متفوقون، لو بصينا المتفوقون هلاقيها مرفوعة اهي بالواو، يبقى على طول دي نكرة مقصودة، يبقى منادى مبني على إيه؟ متفوقون جمع مذكر سالم، يبقى مبني على الواو، مبني على الواو. يا واعظا غيرك، ابدأ بنفسك. نوع المنادى واعظا غيرك، هلاقي هنا هوت بعد أداة النداء الكلمة هنا منونة بعدها مضاف إليه، يبقى على طول نوع المنادى هنا مضاف. بني مصر صونوا لها مجدها. بني مصر بردك هلاقي هنا هي بني بعدها مصر بردك مضاف. الدليل إن هي أصلها بنين مصر وحذفت النون للإضافة، يبقى هنا منادى مضاف. يا أيها الغافلون انتبهوا. إعراب الغافلون، الغافلون هنا ده إعراب ما فيه ال، أي هي المنادى. طب الغافلون لو لقيت إن هي مشتقة تبقى نعت، لكن لو جامدة تبقى بدل. الغافلون من غفلة، يبقى معنى كده إن هي مشتقة، يبقى إعراب الغافلون هو نعت مرفوع بإيه يا ترى؟ نعت مرفوع بالواو لأنه جمع مذكر سالم. يا محمدون اجعلوا شعاركم التعليم أولا. محمدون منادى طبعا بدل اسم شخص، يبقى على طول علم مفرد. يا أيها المواطنون، العمل أمانة. المنادى في الجملة السابقة طبعا احنا أخذنا نداء ما فيه ال، أما يبقى المواطنون لازم يجي أيها أو أيتها قبلها، يبقى هنا المنادى هي أي. وخلي بالكم الهادي حرف للتنبيه، ما هيش المقصود بالنداء، المنادى أي. اللهم ارحمنا واعف عنا نوع المنادى في الجملة السابقة. أما الاقي اللهم على طول ده منادى علم مفرد، لأن اللهم يعني يا الله، لكن حذفت الياء وعوضنا عن حرف النداء بميم مشددة، تبقى اللهم بقت علم مفرد، ويا الله أيضا علم مفرد. يا أخا العرب، الوحدة العربية صمام الأمان لأمتنا. نوع المنادى في الجملة السابقة يا أخا العرب نكرة معرفة، يبقى على طول منادى مضاف. السؤال التاسع، يا معلمين أفيدوا من علمكم. نوع المنادى، أما الاقي هنا معلم أضيف إليها ضمير، يبقى على طول ده منادى مضاف. المنادى المعرب في الجمل التالية: يا الله اصرف عنا السوء. أما الاقي الله يبقى ده منادى علم مفرد، والعلم المفرد مبني. يا محمدون اسم شخص، يبقى علم مفرد والعلم المفرد أيضا مبني. يا سائق انتبه. يا سائق انتبه، هنا هلاقي بدل ما فيش تنوين يبقى هي مرفوعة، لكن لو قلنا سائقا تبقى معربة، لكن هنا سائق بقت نكرة غير مقصودة. يا عاملين اجتهدوا في عملكم، على طول ده منادى نوعه نكرة غير مقصودة، هنا ده نكرة، قلنا نكرة ده مقصودة، لكن هنا يا عاملين هو دي الإجابة بتاعتي، منادى نكرة غير مقصود.
يا مثقفون أنتم أمل الأمة، يا مثقفين أنتم أمل الأمة. الحكم الإعرابي للمنادى في الجملتين. أما ألاقي بعد حرف النداء الكلمة اللي بعدها نكرة وجاءت مرفوعة، يبقى على طول ده نوعه نكرة مقصودة يعني مبني. طيب يا مثقفين نكرة وجاءت منصوبة، وخلي بالك إن فينا في فصل أهي، يعني فاصل بين الجملتين، يبقى ديت نكرة غير مقصودة. يبقى عندي هنا دي معرب، يبقى مبني معرب، لأن الأولى نكرة مقصودة والتانية نكرة غير مقصودة. رقم 12 يا وطني، وطنك أمانة. وطني نوع المنادى هنا، هل هو يا ترى مضاف ولا نكرة مقصودة ولا نكرة غير مقصودة ولا علم مفرد؟ أما أقول يا وطني أهي، شايفين كده مع بعض، وطني هنا هو المقصود بها أي وطني، يبقى وعليه علامة الضم، يبقى دي نكرة مقصود. سين واحد ده علامة صح أمام العبارة الصحيحة وعلامة خطأ أمام العبارة غير الصحيحة. تستخدم الأداة أيا لنداء البعيد والقريب، غلط. الاسم الواقع بعد المنادى الشبيه بالمضاف غالبا ما يكون مجرورا بحرف الجر، صح. الاسم الواقع بعد أي أو أيها يعرب نعتا مرفوع أو بدل، صح. يا مسرعا تمهل المنادى نكرة غير مقصودة، يا مسرعا تمهل صح لأنها منصوبة. يا مدافعا عن المظلوم أعانك الله، المنادى هنا مدافعا عن المظلوم، يبقى هنا منون بعده جر ومجرور، يبقى شبيه بالمضاف، يبقى الإجابة دي غلط. يا بائعا اقنع بالريح القليل يزد ريحك، المنادى يا بائعا، يبقى على طول اقنع بالربح، اقنع بالربح القليل يزد ربحك. يبقى هنا منادى دوت نوعه نكرة غير مقصودة، يبقى الإجابة هنا غلط. اللهم احفظ مصر، اللهم لفظ الجلالة منادى حذفت منه أداة النداء، صح. يا ذا العلم لا تضن بعلمك، المنادى مضاف، صح. نكرة معرفة يبقى منادى مضاف. سائل يا سائل لا تلح في سؤالك، المنادى نكرة مقصودة، صح. لكن لو نكرة غير مقصودة هلاقيها سائلا، يبقى فيها تنوين بالفتح. يا حكم المباراة كن يقظا، المنادى نكرة غير مقصودة. طب هنا عندي نكرة معرفة، يبقى نوع هنا المنادى منادى مضاف، يبقى الإجابة غلط. عين المنادى فيما يأتي، السؤال الثاني، وبين حكمه من حيث الإعراب والبناء. قال تعالى يوسف أعرض عن هذا، المنادى يوسف، حكمه من حيث الإعراب والبناء ده علم مفرد، يبقى على طول مبني. يا حارس المصنع، حارس هي المنادى ونوعها مضاف، نكرة زائد معرفة، حارس نكرة والمصنع معرفة. يا مريم لقيناها اسم شخص، يبقى على طول ده علم مفرد، يبقى مبني. يا منفق المال، نكرة معرفة، يبقى منفق وهي مضاف لأنها نكرة والمال معرفة. انظر أمامك أيها الطالب، أما لا أي أو أيها وعايدة على الطالب، يبقى هنا هو هي المقصود بالنداء، وده نداء ما فيه ال، بيبقى مبني. وهنا طبعا قلنا المضاف ده بيبقى معرب والمضاف ده بيبقى معرب. يا عباد الرحمن نكرة معرفة يبقى مضاف، يبقى عباد وهي معربة لأنه منادى مضاف. يا مسافرون نكرة مقصودة لأنها هنا في علامة الرفع اهي، يبقى دي نكرة مقصودة، يبقى منادى مبني. يا أخا النبل أقبل، أخا النبل نكرة معرفة، يبقى منادى مضاف وهو معرب، أخا ومعرب. يا وطنيا أنت قدوة لغيرك، وطنيا جاءت منونة بالفتح، يبقى على طول دي نكرة غير مقصودة فهي معربة. يا مصغيا للنصح، المنادى هنا جاء منون وبعده جر ومجرور، يبقى ده شبيه بالمضاف، يبقى مصغيا هي المنادى ونوعها شبيه بالمضاف. الشبيه بالمضاف بيكون دايما ايه؟ بيكون معرب. السؤال الثالث،
ضع ما يلي في أسلوب نداء في جملة تامة. يا أيتها المعلمة، اتقني عملك. كريم الطباع، أما نقول يا كريم الطباع يحبك الناس. أمهات الغد، يا أمهات الغد أنتن صانعات المستقبل. ذو العلم، يا هنقول هنا يا ذا المال. ليه ذا؟ لأن ذا اسم من الأسماء الخمسة. الأسماء الخمسة هنا أما يبقى نوع المنادى مضاف هيبقى معرب منصوب، يبقى الأسماء الخمسة تنصب بالألف، يبقى ذا المال، يا ذا المال أنفق. يا فاعل، فاعل للخير، هنقول يا فاعل للخير، هنقول فاعلا للخير أو فاعل للخير لأنها تبقى شبيه بالمضاف هتبقى منصوبة، يبقى نقول إيه؟ يا فاعل للخير يحبك الله. اجعل الكلمات الآتية منادى مضاف. هنا لازم منادى مضاف. مدرس، هنقول إيه؟ يا مدرس الفصل اتقن شرحك. طب كاتب، يا كاتب النص أنجز نصك. عامل، يا عامل المصنع، يبقى لازم عشان أجيبه منادى مضاف أي كلمة من دول هتيجي نكرة ويجي بعدها معرفة. يا عامل المصنع اتقي الله، اتقي الله. هنبقى هنا آخرها قاف، قاف تحتها كسرة لأن ده فعل أمر يجزم هنا. فعل الأمر هنا هو عشان آخره حرف علة هنحذف حرف العلة. اتقي الله. طيب اجعل المنادى فيما يأتي مثنى وجمعا وغير ما يلزم. السؤال الخامس، يا طالب العلم لا تهمل واجبك. يبقى يا عايزين نخليها ايه؟ منادى مثنى وجمع، يبقى يا طالبان هتبقى طالبي عشان هنا نوعها مضاف. طالبي العلم لا تهملا واجبكما. طب الجمع، يا طلاب العلم لا تهملوا. خلي بالك لازم هنا الفعل يجري ما يدل على الجمع، لا تهملوا واجبكم. طيب يا رجلا اجتهد في عملك، عايزين نخليها مثنى، يبقى يا رجلا هتبقى رجلي. رجلا هنا هي نكرة غير مقصودة، هنجيبها أيضا نكرة غير مقصودة تبقى منصوبة بالياء لأنها مثنى. يا رجلي، وهنجيب هنا تبقى رجلين. يا رجلين اجتهدا، هنقول يا رجلين اجتهدا في عملكما. والجمع يا رجال اجتهدوا في عملكم. يا معلمة، يا معلمة لك منا جزيل الشكر. هي هنا وجاءت مرفوعة بالضم، يبقى نقول
المثنى بتاعها يا معلمتان لكما منا جزيل الشكر. طب والتانية الجمع يا معلمات، ومعلمات هنا تبقى منصوبة بالكسرة. معلمات طبعا هنا معلمات هي معلماته هي مرفوعة بالضمة، يبقى هنا هتبقى مرفوعة أيضا بالضمة. يبقى نقول يا معلمات لكن منا جزيل الشكر. طبعا لو هنا لقيته هنا في فتحة، لو كان هنا طبعا هنا في ضمة، طب لو كان في فتحة أعرف على طول إن ده نكرة غير مقصودة، الإجابة هتبقى مختلفة. ساعتها هنقول إيه؟ ساعتها هنقول لو هي نكرة غير مقصودة عليها فتحة هقول يا معلمتين. طبعا هتبقى منصوبة تنصب بالياء. معلمتين لكما منا جزيل الشكر. ده في حالة لو كانت معلمة جت هنا مالها معلمة، لو جت بالشكل ده. طب جمع يا معلمات لكن، ليه؟ لأنها تنصب بالكسرة لأنها جمع مؤنث سالم. لكن منا جزيل الشكر. السؤال السادس اجعل المنادى نكرة مقصودة فيما يلي. يا نائما، ده منادى اهو. نائما هنا نكرة غير مقصودة، عايزة اخليها نكرة مقصودة يبقى على طول ارفعها. هي منصوبة احنا هنخليها مرفوعة. يبقى لما نيجي نتكلم نقول ايه؟ هنقول يا نائم استيقظ. يا مصريين هتبقى يا مصريون لأنها جمع مذكر سالم، هترفع بالواو. حافظوا على وطنكم. كل هيقع ورا النداء حرف النداء يبقى لازم اللي يحصل له ان هو بدل ما هو منصوب عشان هو نكرة غير مقصود هيبقى مرفوع عشان نحوله النكرة مقصود. أيا عاملين اتقنا عملكما. هنقول أيا عاملين لأنها مثنى، هنا خلي بالك هتنصب بالألف. اتقنا عملكما. السؤال السابع بين نوع المنادى في الجملتين. يا خالدا في الجنة لقد أرضيت ربك. خالدا هي هنا المنادى ونوعها منادى شبيه بالمضاف. ليه؟ لأن خالدا هنا يعني يخلد في الجنة، ليس اسم شخص، وهنلاقيها منونة وبعدها جر مجرور في الجنة. طب يا خالد ده اسم شخص اهو، تقدم لاستلام الجائزة، ده اسم شخص يبقى دي على طول علم مفرد. اضبط المنادى مبينا السبب. يا عبد الرحمن اجتهد. منادى هنا نكرة معرفة منادى مضاف يبقى يا عبد الرحمن. خالد اجتهد. خالد لأنها علم مفرد، وهنا حذفت أداة النداء. هنا طبعا عشان نوع المنادى مضاف، هنا عشان نوع المنادى علم مفرد لازم مع بيان السبب يبقى أذكر نوع المنادى، يبقى نذكر نوع المنادى عشان هو ده السبب. السؤال التاسع حول المنادى المضاف إلى شبيه بالمضاف والشبيه بالمضاف إلى مضاف، يعني دايما العكس. لو قلنا طالبات للعلم جر ومجرور جاي بعد طالبات يبقى على طول ده منادى شبيه بالمضاف نحوله المضاف، يبقى نقول طالبات العلم، نشيل الجر والمجرور واكتب بقية الجملة زي ما هي، ننزل بها زي ما هي. يا عاملين للخير ثوابكم عظيم. يا عاملين للخير ثوابكم عظيم، هنا بيتكلم الجمع يبقى نحولها. طبعا دي شبيه بالمضاف لان جه هنا جر ومجرور وهنا جات لي منصوبة، يبقى نقول يا
هنخليها مضاف، تبقى يا عاملي الخير. احنا عارفين ان المضاف بيشيل النون بتاعة جمع المذكر السالم اللي قبله. أي عابر الطريق التزم بقواعد المرور. طبعا بقية الجملة هتتكتب زي ما هي. أي عابر الطريق هتبقى أي عابر الطريق نكرة معرفة، يبقى ديت نوعها مضاف، هنخليها شبيه بالمضاف، هنقول أي عابرين التزم عابرين، بقى هتبقى أي عابرين هتبقى أي عابرين للطريق التزموا بقواعد المرور. أو أقول أي عابرا للطريق التزم بقواعد المرور. التزم بنفس الصيغة، يعني دي الأفضل عشان هلتزم بنفس الإفراد. في حالة هنا الإفراد لأنه بيكلم مفرد، التزم بردك بالإفراد، يبقى أي عابرا للطريق التزم بقواعد المرور، ودي الأفضل في الإجابة عن اللي أنا حولتها إلى جمع، دي المطلوبة في الإجابة. طيب السؤال العاشر، حول المنادى الشبيه بالمضاف للنكرة غير المقصودة والنكرة غير المقصودة إلى شبيه بالمضاف. أي عاملا كن نشيطا. هنا عاملا ده نوعها نكرة غير مقصودة، نحولها على طول إلى شبيه بالمضاف، يبقى أي أو يا عاملا هنخليها شبيه بالمضاف، عاملا للمصنع كن نشيطا. يا أي جنودا للوطن دافعوا عنه، هنا شبيه بالمضاف هنحولها إلى نكرة غير مقصودة، أي جنودا دافعوا، هنشيل خالص كلمة للوطن تبقى دافعوا عنه. يا حكما احكم بالعدل، هنا نوعها نكرة غير مقصودة هنحولها لشبيه بالمضاف، أي حكما أو يا حكما للمباراة هجيب جر ومجرور بعدها، احكم بالعدل ننزلها. يا طلابا للعلم أجركم عظيم، طلابا للعلم منون بعده جر ومجرور، ده شبيه بالمضاف نحوله النكرة غير مقصودة. يا طلاب ب أجركم عظيم. السؤال ال11، صوب الخطأ فيما يلي ثم أعد كتابة الجملة صحيحة. يا مؤدي للواجب. طيب يبقى هنا هنقول مؤديا للواجب هنيئا للنجاح، لأن هنا حذفت النون بعدها جر ومجرور، لأ ده هنا النون هنا إيه، هتثبت وهتيجي في شكل ألف منونة بالفتح عشان دي شبيه بالمضاف. يا أحمدين لا تتعاركا. طب هنا عندي علم مفرد بيبقى مرفوع مبني على ما يرفع به، يبقى يا أحمدين هي مثنى يبقى يرفع بالألف يا أحمدان. لا تتعاركا. يا مكرمون ضيوفكم، مكرمون ضيوفكم ديت مضاف تبقى يا مكرمي ضيوفكم أكرمكم الله. يا قارئا للقصة قوموا بتلخيصها، يبقى قارئا منونة بعدها القصة، هنقول يا قارئا للقصة قوما قارئين، هتبقى يا قارئين قارئي للقصة. خلي بالكوا لازم تكمل بقية الجملة عشان تفهمها كويس عشان تجاوب صح. هتبقى يا قارئي القصة، هتحذف النون، ما ينفعش أقول قارئين لأن هنا قوما مثنى، دي مثنى يبقى أنا بكلم مثنى، يبقى يا قارئي القصة قوما بتلخيصها، هنكمل الجملة عادي ونحذف هنا النون للإضافة. يا راغبون في نهضة مصر هيا إلى العمل، يبقى يا راغبين عشان جر ومجرور يبقى ديت نكرة، يبقى ديت شبيه بالمضاف راغبين هنا تثبت النون.
يا محمدا اجتهد في طلب العلم، يبقى يا محمد لأنه علم مفرد. السؤال 12: أيها الشباب أنتم أمل الوطن، بكم يرقى وينهض، ولن يتحقق ذلك يا شباب الوطن الغالي إلا بالكفاح والجهد، فكونوا على قدر المسؤولية. يا أيها الشباب، الشباب هنا إعرابها، الشباب بعد أيها أو أيتها إذا كانت كلمة مشتقة تعرب نعت، هي فعلا مشتقة من شبة، يبقى هي منادى مش منادى نعت. ماله النعت بيجي مرفوع بعد أيها أو أيتها، مرفوع بالإيه؟ بالضمة. ولن يتحقق، لن ايه ادوات نصب المضارع؟ ان، لن، كي، حتى، لام التعليل، ده فعل مضارع سبقته اداة نصب، يبقى فعل مضارع منصوب بالفتحة. ليه؟ لان سبقته اداة النصب اللي هي لن. يا شباب الوطن الغالي الا بالكفاح والجهد. طيب هنا بالكفاح ده حرف جر وبعد دي اسم مجرور، والواو دي حرف عطف، والجهد هنا معطوفة على الكفاح، تبقى على طول معطوف مجرور. مجرور بايه؟ بالكسرة. استخرج من الفقرة منادى وبين نوعه. أيها الشباب، لو قلنا أيها نوعه نداء ما فيه ال، وممكن أقول يا شباب الوطن ونوعه مضاف. طيب مضارع مرفوع بعلامة مقدرة، مضارع مرفوع بعلامة مقدرة، أي فعل مضارع انتهى بحرف كان معتل الآخر على طول يبقى دي علامة مقدرة. أما أقول يرقى بدل انتهى هنا بحرف علة يبقى على طول دي علامة مقدرة. يعني ايه مقدرة؟ يعني ليست ظاهرة. ضمير رفع متصل، ضمير رفع متصل، يبقى أي ضمير هنا يتصل ويكون ضمير رفع، دايما واو الجماعة ضمير رفع. هنقول واو الجماعة في تكون. خبر الناسخ وبين نوعه على قدر المسؤولية. الناسخ هنا كونوا اللي هي كان، واو الجماعة اسمها، على قدر هي الخبر بتاعها، نوعه بدل جار ومجرور على قدر، يبقى هي نوعها شبه جملة. نوع الخبر هنا شبه جملة لأنه بدأ بحرف جر. اجعل المنادى في الجملتين التاليتين مثنى وغير ما يلزم. يا تاجر اللحم لا تحتكر السلع، هنجيبها مثنى يبقى يا تاجري اللحم لا تحتكرا، لا تحتكرا السلع. يا طالبة العلم اجتهدي، يبقى دي يا طالبتي العلم اجتهدا. اجعل المنادى في مالي نكرة مقصودة. يا عاملا اتقن عملك، هنخلي المنادى هنا هنحوله إلى نكرة مقصودة، هو منصوب يبقى نخليه مرفوع. يا عامل اتقن عملك. يا طالبا للعلم فوائده. نوع المنادى في الجملة السابقة طالبا، ركز قوي في فصلة هنا، يعني فصلت الجملة، ما قلناش طالبا للعلم، لا يا طالبا وسكتنا، وللعلم فوائده، يبقى بقت دي جملة ودي جملة، يبقى طالبا هنا على طول جات منصوبة، يبقى ديت نكرة غير مقصودة عشان ما تتلخبطش وتقول عليها شبيه بالمضاف. شبيه بالمضاف لازم اللي يجي بعدها يبقى جار ومجرور مرتبط بالمعنى بيها، أقول طالبا للعلم، لكن هنا طالبا وسكت وبعد كده للعلم فوائده، بقت جملة تانية، يبقى ديت نكرة غير مقصودة لأن طالبا جاءت منصوبة. يا رجال الأمن ويا حراس الوطن ويا مرابطين على الثغور، مصر أمانة في أعناقكم، عليكم صونها وصيانتها، فاللهم احفظ مصرنا من كل سوء. يا رجال الأمن، الأمن هنا جت نكرة معرفة يبقى على طول مضاف إليه مجرور بالكسرة. مصر أمانة هنا جت تممت معنى الجملة. أمانة خبر مرفوع بالضمة. فاللهم احفظ مصرنا، مصرنا من كل سوء، مصرنا مفعول به منصوب بالفتح.
والنا ضمير متصل مبني. دايما أي ضمير يتصل باسم إعرابه ثابت، ضمير متصل مبني في محل جر مضاف إليه. طيب بعد كده عندي استخرج من الفقرة اسما معربا وآخر مبنيا. أي اسم قدامي بيكون معرب، أي اسم زي ما أقول رجال، أقول حراس، أقول الوطن، أي اسم هو مبني. لكن إيه الأسماء المبنية؟ الأسماء المبنية لو أي ضمير عندي سواء كان متصل أو منفصل هو مبني. لو هنا مفيش جملة تخلو من الضمائر، لو قلنا مصرنا، أنا في مصرنا، أو الها في صونها، أو الها في صيانتها، ها. هكذا. طيب فعلا مبنيا واذكر علامة بنائه. الأفعال المبنية، الأفعال المبنية الفعل الماضي دائما مبني، والفعل المضارع مبني في حالتين إذا اتصل به نون النسوة ونون التوكيد اتصال مباشر. وآخر حاجة عندي اللي هو الفعل الأمر. ندور كده على أي فعل منهم ماضي أو أمر، ندور على ماضي أو أمر عشان ما نتلخبطش. اللهم احفظ دوت مبني، علامة بنائه مبني على السكون لأنه صحيح الآخر. منادى مضاف وآخر شبيه بالمضاف. المنادى المضاف أما أقول يا رجال الوطن، أو يا حراس الوطن. طيب الشبيه بالمضاف أما أقول يا مرابطين على الثغور. منادى مبني، المنادى المبني لازم يكون حاجة من ثلاثة: إما نكرة مقصودة، علم مفرد، نداء ما فيه ألف. طيب ندور على حاجة منهم، ندور على حاجة منهم. أما أقول هنا لو لقيت اللهم، اللهم دي على طول علم مفرد. اللهم اذكر علامة بنائه مبني على الضم. ضع ما يلي في أسلوب نداء. لفظ الجلالة يا الله، يا الله أغثنا. خلي بالكم الله هنا لفظ الجلالة نحط الهمزة على الألف. الطالب يا أيها الطالب، ذاكر دروسك. اعرف ما تحته خط. يا لاعبان أدياء المباراة بكل قوة. يا لاعبان ده منادى، نوعه ايه يا ولاد؟ لازم احدد الاول النوع. لو لقيته منصوب عشان هنا أدياء يبقى مثنى، يبقى هنا مرفوع بالالف، يبقى على طول هو بدل مرفوع يبقى وهو نكره، يبقى هو نكره مقصوده، يبقى منادى مبني على ما يرفع به. هنا مبني على ايه؟ مبني على الالف لانه مثنى، في محل نصب. يا جنودا انتم حماة الوطن، جت لوحدها نكره ومنصوبه، يبقى على طول نكره غير مقصوده، يبقى منادى منصوب بالفتحه. المنادى النكرة غير المقصودة مما يلي. أما أقول يا زارع اقتصد، جت مرفوعة يا ولاد، يبقى على طول دي نكرة مقصودة. يا زارع الأرض نكرة ومعرفة، يبقى ديت مضاف. اقتصد. يا زارعا اقتصد، جت الأولى منونة، يبقى على طول وبعدها يا زارعا اقتصد، يبقى ديت على طول شبيه بالمضاف، شبيه بالمضاف اهي. خلي بالكم ان هنا جت في فاصلة، يعني هنا فصلت، خلي بالنا منها، بدل ما لقيتوها كده منونة يبقى على طول دي نكرة، وفصلت هنا الكلمتين ببعض بفاصلة يبقى دي نكرة غير مقصودة. طب يا زارعا الأرض هنا منونة، الكلمة اللي بعدها اهي معرفة بقال، يبقى دي شبيه بالمضاف، يبقى دي الإجابة بتاعتي النكرة غير المقصودة. السؤال ال15: أمن المجتمع وسلامته مسؤولية مشتركة بين جميع أفراده، فيا راغبين في النيل من سلامة الوطن واستقراره. يا أعداء أنفسكم كفوا أيديكم واعلموا أيها المأجورون أن محاولاتكم جميعا ستبوء بالفشل الذريع. أمن المجتمع وسلامته، أمن دي مبتدأ والمجتمع هنا مضاف إليه، الواو هنا حرف عطف، يبقى سلامته معطوف على إيه؟ على المجتمع،
يبقى نقول عليها معطوف. المعطوف عليه مجرور عشان هو مضاف إليه، يبقى ده معطوف مجرور بإيه؟ بالكسر. ما ننساش الهاء، هنقول كده والهاء ضمير متصل مبني، اتصلت باسم على طول في محل جر، في محل جر مضاف إليه. يا أعداء أنفسكم. أعداء أنفسكم، أنفسكم إيه؟ أعداء يعني أعداء بتوع مين؟ أعداء أنفسكم، أعداء بتوع أنفسكم. لو حطينا كلمة بتاع دي يا ولاد والجملة ماشية، يا أعداء بتاع أنفسكم، يعني هنا مرتبطين ببعض، يبقى أنفسكم دي مضاف إليه. يعني ما زي ما أقول إيه، يا مصباح العلم. المصباح دي بتاع إيه؟ العلم، يبقى العلم دي مضاف إليه. دي نبذة سريعة كده عن مضاف إليه. يا نور الحياة، النور ده بتاع إيه؟ أحط كلمة بتاع كده في النص، لو جملة ماشية يبقى اللي بعدها المعرفة بقال هي مضاف إليه. يبقى دي مضاف إليه مجرور بإيه؟ بالكسر. وكم ضمير متصل مبني في محل جر مضاف إليه. أن محاولاتكم جميعا، فاكرين جميع وكل؟ هنا دي اسمها توكيد، والتوكيد بياخد إعراب المؤكد. محاولاتكم جميعا، يبقى هنا جاي تأكد إيه؟ المحاولات بتاعتكم. محاولات دي إيه؟ أن ديت حرف ناسخ وديت اسمها منصوب، يبقى ده توكيد منصوب بالفتحة. والهاء ضمير متصل مبني في محل جر مضاف إليه. في محل جر مضاف إليه. استخرج من الفقرة السابقة منادى مضاف وآخر شبيه بالمضاف. ندور بالراحة. أمن المجتمع وسلامته مسؤولية مشتركة بين جميع أفراده، فيا راغبين في النيل من سلامة الوطن. فيا راغبين اهي في النيل، ده بدل هنا جاء منصوب وفي النون هنا بتاعته اهي وبعدها جر ومجرور، يبقى على طول ده شبيه بالمضاف. يا راغبين في النيل. طب المنادى المضاف نكمل. من سلامة الوطن واستقراره. يا أعداء أنفسكم، أعداء أنفسكم مش جاء بعدها مضاف إليه، يبقى على طول ديت منادى مضاف. منادى حذفت أداته وقدر الأداة. أما أقول هنا أيها المأجورون، مفيش هنا يا أيها، يبقى هنا المنادى اللي حذفت أداته أيها ويقدر الأداة يا. اسما معربا بعلامة أصلية وآخر معربا بعلامة فرعية. إيه هي الكلمات المعربة؟ تعالى معايا كده للصفحة من تحت وأشرح لكم بسرعة كده إيه المعرب بعلامة أصلية وإيه المعرب بعلامة فرعية. أي حاجة عندي دي بالنسبة للأسماء المعربة بعلامة أصلية. أنا عندي هنا لو في حالة الرفع كانت الضمة، وفي حالة النصب كانت الفتحة، وفي حالة الجر كانت الكسرة، يبقى على طول ده معرب بعلامة أصلية. زي إيه؟ المفرد بيرفع بالضمة وينصب بالفتحة ويجر بالكسرة. إيه كمان؟ جمع التكسير. طيب طب إيه كمان؟ جمع المؤنث السالم في حالة الرفع، في الرفع والجر بس. طيب في حاجة تانية نبص كده ليه الناحية التانية. الأسماء المعربة بعلامة فرعية. إيه العلامة الفرعية؟ اللي هي مخالفة للقاعدة دي، تخالف القاعدة دي. يعني إيه؟ لو خالفت القاعدة السابقة بقت العلامة علامة فرعية. القاعدة اللي هي دي، هلاقي الكلمة ولا هي مرفوعة بالضمة
هلاقي مرفوعة بحاجة تانية، منصوبة بحاجة تانية، مجرورة بحاجة تانية. مثال، لو أنا جيت هنا قلت في حالة الرفع وفي حالة النصب وفي حالة الجر، أنا عندي هنا جمع المذكر السالم بيرفع بالواو، ينصب بالألف، ينصب ويجر بالياء، ينصب ويجر بالياء. طب إيه كمان؟ عندي جمع المذكر السالم، خلاص خدنا جمع المؤنث السالم. ركزوا قوي معايا، جمع المؤنث السالم هنا في الرفع والجر. لا، في حالة النصب، في النصب ينصب بالكسرة، دي علامة فرعية، دي علامة فرعية. طب ايه كمان؟ الأسماء الخمس، يبقى أنا عندي جمع المذكر السالم، جمع المؤنث السالم، تالت حاجة الأسماء الخمس. مالها؟ الأسماء الخمسة ترفع بالواو وتنصب بالألف وتجر بالياء. الأسماء الخمسة اللي هي أب، أخ، حم، هو، ذو، 5 أسماء. طيب يبقى أنا خدنا كده 3 أنواع. النوع الرابع المثنى. المثنى يرفع بإيه؟ بالألف. أيوة كده، خليكم معايا. وينصب بإيه؟ قال لي ينصب ويجر بالياء. يبقى دي بردك علامة فرعية لأنها خلفت القاعدة السابقة. يبقى أي حاجة ما تجيش مرفوعة بالضمة ولا منصوبة بالفتحة ولا مجرورة بالكسرة، يبقى دي علامة فرعية زي ما قلنا في الأمثلة الإيه السابقة. يبقى أنا عندي المفرد وجمع التكسير وجمع المؤنث السالم في الرفع والجر. طب عندي إيه كمان؟ عندي جمع المذكر السالم، جمع المؤنث السالم في حالة النصب بس، والأسماء الخمسة كلها علامة فرعية زي جمع المذكر السالم، والمثنى كله علامة فرعية. طيب نرجع تاني للسؤال. اسم معرب بعلامة أصلية وآخر معرب بعلامة فرعية، احنا كده عرفنا اهو. أما أجي أتكلم هنا وأقول اسم معرب بعلامة أصلية، علامة أصلية أي اسم هنا مفرد. لو احنا قلنا هي سلامة، ايه سلامة، ده علامة أصلية مجرور بالكسرة. هنا ايه كمان؟ الفشل مجرور بالكسرة. طب معرب بعلامة فرعية أي بقى ما يكون، لا إما جمع مذكر سالم، لا إما مثنى، لا إما جمع مؤنث سالم في حالة النصب، أو اسم من الأسماء الخمسة، أو مثنى. طيب ندور كده على حاجة من دولت. راغبين اهي جمع مذكر سالم وهنا منصوبة بالإيه؟ بالياء، يبقى العلامة الفرعية. وخلي بالكوا قال اسم عشان في حاجة اسمها أفعال معربة بعلامة أصلية وأخرى معربة بعلامة فرعية. في أفعال، لكن أنا بتكلم دلوقتي في الأسماء. يبقى العلامة الفرعية راغبين، راغبين هلاقي اسم جمع مذكر سالم، يبقى راغبين هي لأنها جمع مذكر سالم. فعلا مبنيا واذكر علامة بنائه، هندور على أي فعل سواء ماضي أو فاعل. عندي أمر. أمن المجتمع وسلامته مسؤولية مشتركة بين جميع أفراده، فيا راغبين في النيل من سلامة الوطن واستقراره، يا أعداء أنفسكم كفوا أيديكم. هنا فعل أمر أهو، كفوا، انتهى بواو الجماعة هنا اهوت، يبقى ده أصله فعل من الأفعال الخمسة، علامة بنائه حذف النون. أي فعل من الأفعال الخمسة حذف النون. هي الأفعال الخمسة هو أي فعل مضارع. معايا بص كده القاعدة، الأفعال الخمس لازم تكون فعل مضارع. أي فعل مضارع اتصل بيه حاجة من 3، إما ألف الاثنين أو واو الجماعة أو ياء المخاطبة. زي ما أقول مثلا الفعل يكتب، لو أنا قلت الفعل يكتب ده فعل مضارع أهو. لو أنا قلت هنا الطالبان يكتبان الدرس،
ادي فعل اهو اتصل بيه الف الاثنين. واو جماعة، اما اقول الطلاب يكتبون الدرس، ادي واو الجماعة. ياء المخاطبة، اما اقول انت تكتبين الدرس، ياء المخاطبة اهي، الفعل كله في ياء المخاطبة. طب فعل زي ده اعمل ايه؟ الافعال الخمسة لو اتصل بيها الف اثنين واو جماعة ياء مخاطبة بقت فعل من الافعال الخمسة. طيب تنصب بايه وترفع بايه؟ ترفع بالالف، ترفع قصدي بثبوت النون، ترفع يا ولاد بثبوت النون. وتنصب وتجزم بحذف النون. يعني لو انا جيت المثال الاولاني الطالبان يكتبان الدرس، لو قلت الطالبان لن او لم يكتبا الدرس، قلت هنا الطالبان لن يكتبان الدرس. لم دي أداة جزم ولن دي أداة نصب، يبقى ساعتها هنحذف النون، هقول يكتبا بس. طيب لو فعل من اتصل بيه واو الجماعة هقول يكتبوا، هحذف النون. لم يكتبوا، لن يكتبوا، نحذف النون. تكتبين، انا بديكم بصورة سريعة، لم أداة جزم اهي ولن أداة نصب، يبقى تكتبين، تبقى تكتبين لأ هقولها تكتبي، تبقى تكتبي هي دي الإجابة، لم تكتبي ولن تكتبي. يبقى عندي تاني الأفعال الخمسة، أي فعل اتصل بألف اثنين واو جماعة ياء مخاطبة يرفع بثبوت النون، ينصب ويجزم بحذف النون. نرجع تاني للسؤال. أما يقول لي هنا فعل اللي هي كفوا، كفوا هي أصلها كفون، فعل هنا اتصل بيه واو الجماعة يبقى على طول ماله؟ كفوا فعل أمر، فعل الأمر إذا اتصل به واو الجماعة يجزم، إذا اتصل به واو الجماعة يبقى مبني على إيه؟ مبني على حذف النون، مبني على حذف النون. يا عادل أطع والديك اجعل المنادى مثنى وجمع، هنلاقي المنادى هنا مرفوع، أما أجيب مثنى يبقى لازم في علامة رفع، يبقى يا عادلان أطعا والديكما. طب الجمع يا عادلون أطيعوا أو أطعوا والدكم. يا محب مصر ارفعوا شأنها يا محبين. بيقول لي هنا فين المنادى المضاف؟ يا محب مصر، يا محبين مصر، يا محبون مصر، يا محب مصر. احنا عارفين ان المنادى المضاف لازم اشيل نونه، يبقى يا محبي مصر. وكده نكون انتهينا من التدريبات نسخة 2024 كتاب الامتحان على درس المنادى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.